بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد، وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. بعد أن انتهت هذه السورة الكريمة، سورة البقرة، من بيان أحكام الحج، وقال تبارك وتعالى في ختام هذا البيان: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، وأن بعد أيام منى الكل قد غفر ذنبه من اتقى الله تبارك وتعالى، فمن تعجل في يومين من أيام منى ومن تأخر إلى اليوم الثالث فكله فلا إثم عليه. ثم اشترط الله تبارك وتعالى لذلك شرط التقوى، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وأمر الله تبارك وتعالى بعد ذلك بتقواه فقال: واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. لما ختمت آيات الحج، عند ذلك بين الله تبارك وتعالى صورتين من صور الناس. الصورة العليا في الشر والإفساد، أعلى صور الإفساد في البشر وأعلى صور الخير في البشر. هذا النموذج الخالص في الشر والإفساد، والنموذج الخالص في الخير والبر. فقال جل وعلا: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. من الناس أي بعضهم. من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه. يعجبك قوله لأنه يقول كلام الحق، كان يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأنه يحب الله ويحب رسوله ويحب دينه، ويقول بالحق وبالخير، ولكنه كلام باللسان فقط. ومع هذا هو يشهد الله على ما في قلبه، بمعنى أنه يقول: الله شهيد على ما في قلبي وأني أقول الحق، وأن هذا الذي أقوله بلساني إنما هو ما أعتقده بقلبي. قال جل وعلا: وهو ألد الخصام. هذا القائل على هذه بلغ الغاية في النفاق، بل قلبه مليء بالحقد على الإسلام وعلى أهله، فهو ألد الخصام. اللدد هي شدة الخصومة، وهو
أعلى، يعني قد بلغ أعلى أنواع اللدد، وهي اللجاجة والجرأة والجلد في خصومة من يخاصم. فهو أشد الخصماء خصومة ولددا، وعداء وتوغلا في خصومته. وهذا الذي يكره الرسول على هذا النحو، ويكره الإسلام على هذا النحو، ويخاصم هذه الخصومة، لا شك أن قلبه أسود مليء بالكفر والحقد. ومع هذا فإن لسانه وظاهره كما يقال يقطر عسلا، يعجبك قوله في الحياة الدنيا. ثم قال جل وعلا: وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. وإذا تولى يعني خرج من عندك وأصبح وحده بعيدا، سعى في الأرض. السعي هو المشي السريع، الجري، بمعنى أنه يعني سارع في الإفساد. سعى في الأرض ليفسد فيها، وكلمة ليفسد فيها كلمة عامة، فإن الإفساد في الأرض يعني كل المعاصي إفساد في الأرض. فالشرك ومقالاته كلها كل أنواع الشرك وعبادة غير الله تبارك وتعالى، ثم بعد ذلك العدوان بقتل النفس، بأكل الحرام، بالزنا، بشرب الخمر، كل هذا إفساد في الأرض. ويهلك الحرث والنسل كذلك هو من الإفساد، خص كأنه بذكر الخاص بعد العام، إهلاك الحرث الزراعة. وهذه الزراعة لا يعني العدوان على الزراعة هذه من شدة يعني من أعظم الإفساد، لأنه قد يقتل مثلا إنسان يتوقع منه الشر، أو قد يزني، قد يسرق. أما أن يتعرض للزرع الذي لا ضرر منه ولا فساد منه، وكذلك النسل، الذرية، سواء كان هذا النسل نسل حيوان نافع أو نسل إنسان، فهذا يدل على أنه يعني متأصل في الفساد، ولا يحب شيئا من الخير والصلاح، لا من البشر، ولا أن يرى يعني زرعا قائما ولا نسلا قائما. وهذه غاية الإفساد، هذه غاية، يعني قلب هذا غاية في الإفساد. فهذا قد جمع النفاق كله وجمع الفساد كله، فهذا أعظم نموذج للكفر والإفساد. الكافر الظاهر مخلد في النار ومفسد، لكن أشر منه الكافر في الباطن اللي هو المنافق، لأنه كافر ثم ادعاؤه للإسلام إفساد كذلك، وذلك أنه يفعل هذا ليأمن له المسلمون، يخالطهم، يتزوج منهم، يطلع على عوراتهم، فهو أشد إفساد من الكافر الظاهر. ولذلك كانت عقوبة المنافق يعني أكبر من عقوبة الكافر الأصلي. فالكفار المنافقون تحت يعني الكفار في النار، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا، فبدأ بهم وقال إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. والدرك الأسفل المنزلة السفلى كلها، والنار دركات، كلما تعمقت درجة فيها كانت عذابها أشد. فهذا أعظم أنواع يعني البشر إفسادا. قال جل وعلا: والله لا يحب الفساد. أي نوع من الفساد اللي هو ضد الصلاح، حتى لو بإزالة زرعة نافعة، أو بقتل طير أو حشرة نافعة كنحلة، هذا لا يحبه الله تبارك وتعالى. كل أنواع الإفساد لا يحبها الله تبارك وتعالى، فكيف بما هو أكبر من هذا، من إهلاك الحرث والنسل،
من التعدي على حرمات الله تبارك وتعالى، من القتل، من الكفر. فالله لا يحب الفساد كله سبحانه وتعالى، وبالتالي هو لا يحب المفسدين جل وعلا. هذا قال جل وعلا عنه كذلك: وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. إذا قيل لهذا المنافق المفسد اتق الله، خف الله تبارك وتعالى، اجعل بينك وبين عقوبة الله تبارك وتعالى وقاية، فإنه يزداد. قال جل وعلا: أخذته العزة بالإثم، يعني ينتفخ وينتفش ويشعر بالعزة، العزة اللي هي يعني الغلبة، وبالإثم الذي هو فيه، يعني أنه يفتخر به ويتباهى به بعد ذلك، وأنه فعل هذا لأنه هو الحق، ورد قول من ذكره بالله تبارك وتعالى وقال اتق الله. قال جل وعلا: فحسبه جهنم ولبئس المهاد. حسبه تكفيه عقوبة عند الله تبارك وتعالى، جهنم، النار التي أعدها الله تبارك وتعالى للمنافقين والكفار. ولبئس المهاد، قال تبارك وتعالى: ولبئس المهاد. أصل المهاد هو المهد، هو ما يوطئه الإنسان لنفسه من فراش ونحوه، فتسوية الأرض ووضع فراش ونحوه هذا مهد، أو ما، ولذلك ما نسمي ما نصنعه للطفل الصغير من نسميه مهد، أنه مكان ممهد مرتب استقر عليه الطفل. النار سماها الله تبارك وتعالى مهادا، وذلك أنها فراش من نار، ولا شك أن هذا الفراش الممهد ليس مهادا بمعنى أنه مكان مهيأ للراحة، بل هو شر مهد، وهو أن يكون الإنسان فراشه نار عياذا بالله. والنار كذلك، يعني أهل النار كذلك فراشهم نار وغطاؤهم نار وجدران سجنهم نار، كما قال تبارك وتعالى: إنا أعتدنا للكافرين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. فبئس مهدا، مكانا ممهدا له أن يكون هو النار عياذا بالله. فحسبه جهنم ولبئس المهاد، استهزاء به كذلك، وذلك أنه لما كان يستهزئ بأهل الإسلام ويذكر أنه مؤمن وأنه يشهد الله على ما في قلبه بمقالته، فإن الله تبارك وتعالى يستهزئ به، يقول: ولبئس المهاد. لبئس مهادا مهدنا له وهيأنا له ليكون مرجعه إليه. هذه الصورة نقدر نقول الصورة الكاملة في الإفساد والكفر والعناد. صورة أخرى اللي هي صورة النموذج الكامل للإيمان. قال جل وعلا: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس، بعض الناس، من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. شرى بمعنى باع، واشترى بمعنى أخذ. يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، يعني يبيع نفسه، لا يريد بذلك إلا وجه الله تبارك وتعالى، يبيع نفسه لله تبارك وتعالى ابتغاء ما عند الله جل وعلا. فهذا الذي يقدم نفسه في الجهاد، يضع أمواله في سبيل الله، يحقق قول الله تبارك وتعالى: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قال كثير من السلف المفسرين إن هذه الآية نزلت في مثل صهيب بن سنان الرومي رضي الله تعالى عنه، وذلك أنه عندما أراد أن يهاجر كان مقيما في مكة، من الأوائل الذين آمنوا بالنبي صلوات الله وسلامه عليه. لما أراد الهجرة قال له المشركون: يا صهيب، أتيتنا فقيرا لا مال لك، اغتنيت عندنا، تريد أن تخرج بمالك، والله لا ندعوك تخرج به أبدا. فقال لهم: أرأيتم لو أعطيتكم مالي تتركوني؟ أو قالوا: نعم. فأعطاهم ماله كله، ثم هاجر
يعني دون ماله، وقابله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه مجموعة من يعني المسلمين عند الحرة وهو قادم يعني في المدينة، وقال له النبي يا صهيب ربح البيع، ربح البيع يا صهيب. فهذا شرى نفسه، يعني باع نفسه لله تبارك وتعالى، فقد تنازل عن ماله كله ليهاجر إلى الله ورسوله. فهذا نموذج، يعني النموذج الكامل للإيمان، وهو الذي يعني يجود بنفسه كلها لله تبارك وتعالى، يجود بماله لله. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله لا يريد إلا أن يرضى الله تبارك وتعالى عنه، والله رؤوف بالعباد. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الغامدية التي جاءت فاعترفت بالزنا وقالت يا رسول الله طهرني، حتى إن النبي ردها عدة مرات، فقال لها يعني أشاح النبي بوجهه. أول ما جاءت قالت له يعني أصبت حدا فأقم علي الحد، فأشاح النبي عنها، فقالت له أتريد أن تردني كما رددت ماعزا؟ إنني حبلى من الزنا. فقال لها النبي اذهبي حتى تضعي، فذهبت فوضعت، ثم جاءت فقالت قد وضعته، يعني يا رسول الله أقم علي الحد. فيعني قال لها النبي اذهبي حتى تفطمي، فذهبت حتى فطمته، ثم أتت به وفي يده كسرة من الخبز يأكلها. فعند ذلك دفع النبي الطفل إلى من يتولاه، ثم أمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فرجمت. ثم وهي ترجم قال خالد بن الوليد كلمة، فقال له النبي ما يا خالد، وهل رأيت يعني أفضل من أن جادت بنفسها لله؟ قال له هل رأيت يعني أفضل من عمل أن هذه المرأة قد جادت بنفسها لله، فإنها قدمت نفسها لتقتل على هذا النحو طهرة لها عند الله تبارك وتعالى، فجادت بنفسها لله. ومن الناس من يشري نفسه، يبيع نفسه ابتغاء مرضات الله. قال جل وعلا والله رؤوف بالعباد. رؤوف بالعباد، فإنه سبحانه وتعالى من رأفته وإحسانه أمرهم بما يعني يستطيعون وما يعني يمكن أن يكلفوه. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها سبحانه وتعالى، وإلا فالله تبارك وتعالى هو واهب الأموال والأنفس، وإنما يعني يأمرنا سبحانه وتعالى بما هو في الطوق والاستطاعة والمكنة، والله رؤوف بالعباد شديد الرحمة بهم سبحانه وتعالى. هذان نموذجان. انظر النموذج الأول نموذج الإجرام والكذب واللدد في الخصومة والسعي بالإفساد في الأرض وإهلاك ما لا يعني يأتيه منه مضرة، فهو يعادي حتى ما لا يأتي منه مضرة له كالنسل والزرع. فهي صورة للمفسد الكاذب الكافر، والصورة الثانية للمؤمن التقي الورع الخائف من الله تبارك وتعالى الذي يبيع نفسه يعني ابتغاء مرضات الله جل وعلا. بعد أن بين الله تبارك وتعالى هذين النموذجين دعا عباده المؤمنين إلى أن يدخلوا في شرائع الإسلام كلها. قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هذا نداء من الله تبارك وتعالى إلى عباده المؤمنين، يصفهم أو يسميهم باسم الإيمان ويناديهم بهذا الاسم حظا لهم وتحريضا لهم على يعني ما يأمرهم به سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. قالوا في السلم شرع الإسلام، وسميت سلم لأن الدخول في شرع الإسلام يعني السلامة من كل آفة والسلامة من عذاب الله تبارك وتعالى. والسلم كذلك هو الأمن، يعني أن يأمن الإنسان لا خوف عليه ولا هو يحزن إذا كان داخل في شرع الإسلام جميعا، يعني نفذ ما أمره الله تبارك وتعالى به وانتهى عما
نهاه الله تبارك وتعالى عنه، كما قال جل وعلا: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فالأمن والأمان إنما يكون لمن يعني دخل في شرع الإسلام جميعا، وليس هناك يعني معصية عليه يرتهن بها، لأن المعصية ترهن العبد ويبقى يعني تحت الوعيد. أما إذا كان يعني بغير معصية أو جاء المعصية وفر منها إلى الله تبارك وتعالى، فهذا يكون في الأمن والسلام، فهذا يكون في الأمن والسلامة. أما الذي له معصية تلزمه فإنها ترهنه ويبقى تحت التهديد وتحت الوعيد. فمن هذا جعلت شرائع الإسلام، الدخول في شرائع الإسلام هي السلام، لأنها أمن من عقوبة الله تبارك وتعالى، سواء كانت العقوبة دنيوية أو عقوبة أخروية، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد يعجل العقوبة يعني في الدنيا للفرد العاصي وللجماعة العاصية، وقد يؤخرها يعني في الآخرة سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، كافة في كل شرائع الإسلام جميعا كلها، ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. لا تتبعوا خطوات، الخطوات جمع خطوة، والخطوة هي نقلة للقدم، وخطوات الشيطان يعني كأنك تسير خلفه، يعني لا تسيروا خلف الشيطان. والشيطان يعني اسم جنس، ورأسهم إبليس الذي أبى السجود لآدم، وأخذ بعد ذلك على نفسه العهد والميثاق أمام الله أن يعمل في إضلال بني آدم، وأن يأخذ منهم من يستطيعه إلا من شاء الله تبارك وتعالى من عباده المخلصين، ويأخذهم إلى النار. فهو عدو مبين بين العداوة. وقال لعباده، وقال لله تبارك وتعالى: أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. وقال: رب بما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. فهذا الشيطان الله قال فيه: إنه لكم عدو مبين، هو يعني إبليس وذريته جنس الشيطان. وذلك أن الله تبارك وتعالى قال له: فاذهب فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم من بني آدم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. فهذا الشيطان من اتبعه وسار خلفه في خطواته هذا لا شك أنه يريده الجحيم. ليش؟ لأنه عدو. كأن الإنسان يسير خلف عدوه، والذي يسير خلف عدوه الذي يتربص به الشر ويريد به الشر معروف يعني إلى ما سيصحبه، والشيطان يصحب يعني من يتبعه إلى النار. قال جل وعلا: إنه أي الشيطان لكم يعني يا أيها الذين آمنوا عدو مبين، عدو مبين، عدو بين العداوة، ظاهر العداوة، وهو لا يخفي هذا، بل أعلن هذا يعني أمام أبيكم وأمام الرب تبارك وتعالى، وهو مستمر في هذه العداوة. قال جل وعلا: فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هذا تهديد ووعيد منه سبحانه وتعالى لأهل الإيمان، أنه خذوا شرائع الإسلام كلها، ادخلوا في السلم كافة، واحذروا أن تسيروا خلف الشيطان. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. إن زللتم، زل بمعنى زلق وترك الطريق وتنحى عنه ووقع في الإثم.
من بعد ما جاءتكم بينات، من بعد ما أتاكم من الله تبارك وتعالى البينات اللي هي الأدلة الواضحات التي تبين طريق الرب تبارك وتعالى، تحذركم مما حذرتكم منه وتبين لكم يعني ما يأمركم به الله تبارك وتعالى. يعني إن أخذتم عامدين طريق الشر وتحولتم إلى معصية الرب تبارك وتعالى سواء بترك الطاعة أو بفعل المعصية، فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات وعرفتموها فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هذا إخبار منه سبحانه وتعالى، يعني أن اعلموا أيها المؤمنون أن الله عزيز غالب، لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، فلا تغلبوا، لا أحد يغلب الله تبارك وتعالى. حكيم، يضع الأمر كل أمر في نصابه. وجمع الله تبارك وتعالى بين العزة وبين الحكمة ليبين أن عزته وغلبته سبحانه وتعالى يعني إنما هي يعني كذلك فبطشه وعقوبته إنما تقع حيث يعني ينبغي أن تقع، لأنه حكيم سبحانه وتعالى ينزلها في من يستحق، فهو حكيم، فهو ليس غالبا فقط، بل هو غالب وحكيم سبحانه وتعالى، غالب للكل وحكيم يضع كل أمر سبحانه وتعالى في نصابه. فجمع بين العزة والحكمة ليبين أن بطشه وعقوبته إنما هي نازل بحسب عدله وبحسب حكمته وفي من يستحقها من عباده. ثم يعني بعد هذا الوعيد كذلك وعيد، قال جل وعلا: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. هل ينظرون يعني ينتظرون، يعني هل ينتظر من يخالف طريق الرب تبارك وتعالى ويتخذ ويسير خلف شيطانه وعدوه إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور؟ هذا ما سيكون يوم القيامة. يعني ماذا ينتظر من يتجرأ على معصية الرب تبارك وتعالى؟ هل ينتظر إلا يوم القيامة حيث يأتيهم الله، مجيء الرب تبارك وتعالى، كما قال تبارك وتعالى: وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة، هذا يكون يوم القيامة، وهذا مجيء الرب تبارك وتعالى لا شك أنه حق، وهو مجيء يليق بذاته سبحانه وتعالى، لا يسأل عن كيفيته، لأن هذه الكيفيات كيفية اتصاف الله تبارك وتعالى بصفاته غير معلومة، لأن ذات الله تبارك وتعالى غير معلومة لنا، فنؤمن بما أخبرنا الله تبارك وتعالى عن نفسه بلا كيف. فإذا أخبرنا الله تبارك وتعالى بأنه استوى على عرشه نؤمن بأنه مستوى على عرشه، لكن كيف لا تعرف الكيفية. أو بأنه يسمع ويبصر نؤمن بسمعه وبصره لكن بلا كيف. ونؤمن كذلك بأنه يتكلم سبحانه وتعالى كما قال جل وعلا: وكلم الله موسى تكليما وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم ظالمين. فنداء الله لموسى وكلامه له كيف لا يعرف الكيفية، وإنما نعلم أنه ناداه سبحانه وتعالى وأنه كلمه. كل صفات الله تبارك وتعالى نؤمن بها كما أخبر الله جل وعلا عنها بلا كيف. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. الظلل جمع ظلة، والظلة هي ما يظلك، يعني أنها طبقات من الغمام، والملائكة أن يأتون، وذلك لفصل الخطاب. والملائكة قد سبق أنهم عالم من خلق الله تبارك وتعالى، خلقهم الله من نور، ولهم قدرات وقوة أكبر مما تتصوره عقولنا، وهم كرام لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فيأتي الملائكة كذلك ليحيطوا بالناس يعني في يوم القيامة. وقضي الأمر، انتهى الأمر، وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. قضي الأمر
انتهت المجال، لا مجال بعد ذلك لأن يصحح الإنسان خطأ، أن يتوب من ذنب، أن يستأنف عملا جديدا. خلاص الأمر انتهى. فمن مات على الكفر فلا مجال له ليصحح هذا ولا أن يعود، وكذلك من مات على معصية لم يتب منها خلاص أصبح مرتهنا بها، وهي الآن كل الأمور الآن بين يدي الله تبارك وتعالى لفصل القضاء، وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. خلاص سجلت الكتب، مات الإنسان، بعث، أصبحت الحكم لله تبارك وتعالى، والقضاء في كل ما فعله الإنسان أصبح بين يدي الله تبارك وتعالى، هو الذي يحكم بين عباده جل وعلا. نكتفي الآن بهذا ونعود إلى مزيد تفصيل في هذه الآية في حلقة آتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.